السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في قناتكم زينة إيمو اللي فضلكم وفضل الدعم كنجيب لكم ديما الجديد. يعني كنتواجدوا في واحد l'appartement زوينة وغزاله، كتواجد في clinique الرازي قبالته بالضبط، deuxième étage بالمصعد والكراج. موقع ممتاز قريب لجميع المرافق. فيها deux chambres، مساحة 76 متر. ندخلو نلقاو الصالون، séjour صالون، دار مشمشة ضاوية، ثمن مناسب والموقع غني عن التعريف، معروف الأثمنة ديالو. كاينه la cuisine américaine مفتوحة، اللي بغى يشدها يشدها، واللي بغى يخليها مفتوحة يبغى يخليها مفتوحة. فيها deux chambres، صالون، séjour، الطابق الثاني، مساحة 76 متر مسيقة. هذا الحمام، هذا البيت الأول، البيت الثاني بالبالكون كيطلع على الشارع. موقع مزيان كي قلت لكم، قريبه لجميع المرافق، قبالة clinique الرازي بالضبط. deux chambres، صالون، séjour، حمام، cuisine américaine، ال balcon، دار مشمشة ونقية. الثمن ديالها هو 50، قابلة للتفاوض. اللي بغى زيارة الموقع مرحبا به، ما عليه غير الاتصال بنا. ما تنساوش الدعم والاشتراك، دعمونا الاخوان، راه القناة عاد بدات. مرحبا بكم. نعاود لكم التفاصيل ديال البرطمه. الطابق الثاني بالمصعد والكراج، حدا clinique الرازي، ثمن 50 مليون. اللي بغى زيارة الموقع مرحبا به. ما تنساوش الدعم والاشتراك فضلا وليس امرا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.